على قولتنا بتوالي الليل اجي اقعد القى والدتي، والله قبل الاذان قاعدة وتبكي مقابله الباب. الله. اجي اقول لها رايح لك واحد، على شنو هالبكي؟ قالت يما هو هذا الباب الطق ضلع فاطمة الزهراء وكسرها. ويلاه. والله وحق هاي النية. شوف الفطرة تجي مرات فرحانة، لما قلت لها هاي قالت اليوم الله سبحانه وتعالى رزقني بدمعه. اذا اسبوع ما تبكي لو شوف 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 على أهل الرزق البيت عندها. والله على اهل البيت تبكي كلش هواي. مثل اسبوع ما بكت تقول له تعاتب رب العالمين، تقول له رب العالمين ليش ما جاي ترزقنا هاي الايام دمعه؟ اريد ابكي على الزهرة، اريد ابكي على الامام الحسين. ترى هاي وادم خاتمه كتب وقارئ تفاسير ما واصله لهاي المرحلة. قلت لها عفت كل شيء عليك ولا تعوفيني. زين. عمري يطيح يمك هو وسنيني، الفارق خطوة أمه يظل عمر بردان، وحتى بجنة الله يصيح غطيني. أم صياغة الله وتخلى من العيب، مثل نبضات قلبي بنص شراييني.